القصيدة قلت بها أم هي لويزة بين الويزات يا ريحة الجنة ومحلاها قلب صافي يا زينة الصفات تبقى في القلب محالي لا ننساها مثل القلب كيذوق النبضات وفي ديك التبسيمة محلاها ودعوتها تسهل لك العقبة وليمات صفحة أم ورقة ما نقدر نتخطاها واش يقضني وراقي وسط لذوات نكتب فيها ذو الأبيات خاطرها نحكي للي حملت وربيت يا رب نطربك وتطول في عمرها تفرح بينا شاشرة وشيرات ونحب الصحة غير عند أمك تلقاها هي ما قراتش بصح عندها مقرات من غير أمها حاجة ما نجري وراها نطلب ربي يزيد لي معاها في النهارات ما كفتنيش عمري وقاع الأيام اللي فاتوا معاها كنت صغير وغير عند أمي متين بيت ذيك أمي متين زينة ما تروح من بالي ما ننساها الربح والصحة وطول الأيامات والجنة عند مولانا إن شاء الله تلقاها تحيا الرجال.